سلام، توحشتكم. عندي شحال ما درت لكمش فيديو طويل. Bon، في هذا الفيديو حنفهمكم كيفاش تقراو وتحلوا اي chignon تشوفوا في تصويره ولا فيديو ولا reel، يعني كيفاش تفهموا هذاك الشينيون كيفاش مخدوم وتعاودوا تطبقوه. شوفوا الفيديو من الاول ولا حتى الاخر. اذا عجبكم الفيديو، عجبكم الشرح تاعي وفهمتوا واش راكم حابين تفهموا، اكتبوا لي في les commentaires. كل خطره نجيب لكم فيديو، bon، نجيب لكم مشطه تاع كاش وحده مشهورة ونحللها لكم ونفهمكم كيفاش دارتها. شوفوا، باش نتفاهموا، الشينيون ماشي اي شعر يجي كيف كيف. زعما راني درت له هاد الفلانه ما يجيش نفسه كيما هاديك، ما يجيش نفسه كيما هاديك. يعني على حساب فراغات الشعر، على حساب نوع الشعر، على حساب les mèches، مسبوغ ماشي مسبوغ، يعني كل الشعر كيفاش تكون coiffe وحده بصح ما تخرج كيف كيف. وتاني حيكون شوية طوال story parce que حنفهمكم très très bien. وتاني كي نكمل كامل هاد الفيديو حتلقاوه في اليوتيوب مخبي باش تعاودوا تولي له مرة واحدة اخرى. نبداو. شوفوا، اول حاجة واش ديروا؟ تروحوا لهذاك ال reel، واش ديروا له؟ تحكموا تدو des captures d'écran على كما يقولوا la coiffe. من بعد تبداو تزوميو في la coiffe تاعكم، زومي قد ما تقدري. نبداو بالمرحلة الاولى، لازم نعرفوا la touffe تاعنا وين راهي جاية. هذه la touffe راهي جاية الفوق، ودائما هاد les coiffes، هاد les chignons يجوا اسمهم شينيون الكعكه، يعني تجي la touffe تاعهم شغل دونات. يعني دوك نوريها لكم في la suite، تجي كيما هكذا. تاني حاجة غير نزومي، واش نشوفو؟ نشوفو باللي دارتها simple، يعني دورت غطات la touffe. ومن الطريقة تاع التغطية تاع la touffe نشوفوا المساسك هام اللي كيبانوا، الشعر شوية قصير منه شوية من هيك. واش معناتها؟ معناتها استعملت غير شعرها، ما زادت لهاش اضافات، يعني غير بشعرها دورت لها، دارتها très simple. تقدري كيما هكذا من فوق تسقميها، من اللور رانا نشوفوها شوية bombée، ونشوفوها تبدا من وراء الاذن لتحت، يعني منا من الودن طلعت la coiffe تاعها للفوق. هادي شغل كما يقولوا هادي تعطيك شغل جبده للعين، مد للوجه، تزين الوجه كما يقولوا. هادي واش معناتها؟ معناتها مور الودن للفوق حنحكموها demi queue de cheval. من بعد نروحو نشوفو la mèche تاعها منين، واش دارت، حكمت من قسمتها. هاي ليك درت غير هذيك la mèche درت لها wavy. نشوفو ال bombé تاعها. ال bombé تاعها وشنو؟ ماشي تاع crêpage، يعني bombé simple تاع الرفدي، ماشي بالعاني كيف كيف. دوك نوريه لكم كيفاش ديروه. من بعد نروحو نشوفو les côtés تاعها. Les côtés تاعها كيفاش راح دارتهم؟ باينة قسمت من الفوق، هذاك فوقاني وحدو وهدايا وحدو. هذاك جبداتو علاش؟ باش تمد مد للعين شغل كيف كيف. هادوك نستعملوهم باش يعطونا جاذبية للوجه وجاذبيه للعين. يعني كما قلت لكم، chaque visage واش يوالمو، ماشي كامل يوالموهم نفس الشيء. قادرة نتيا الفوق تخدمي كيف كيف، لتحت وين هذيك الودن وين هذوك الخصلات تخلي الشعيورات هابطين هكذا، اذا كانوا عندك الحناك ولا وجهك كان مدور بزاف. دوك نروحوا للتطبيق، يعني كل خطوة واش هدرت لكم دوكا نعاودو نطبقوها في الشعر الطبيعي. كما قلت لكم، نحكموها demi queue de cheval من الودن للفوق هاي ليك، ولازم نتحصلوا على هذاك ال bombé تاع اللور باش نكون يعني ما نزيروهاش من تحت، ولازم تكون نقية la coiffe. دائما النظافة تاع التسريحات هي الصح. كي يكون عندك الشعر هذاك رقيق من اللور نحكمو la laque ونطلعو كيما هكذا بالمشطه، ولا اذا ما كانش متوفر عندك المشطه تاع الحفافات بصباعك ولا مشطه رقيقه. يعني لازم تكون نقية الرقبه، ما يكونوش شعيورات مواسيين. ديروا ب la laque طلعوه مليح. اذا كان شعرك يعني مدور بزاف ولا بزاف مواسي ديري la laque تكون شوية قوي. على هذا انا دائما حاب نستعمل في les coiffes ramassées la laque سنوناس هذاك ال rose. هاي ليك، شوفوا كيما قلت لكم مول الودن. من بعد رانا كملنا المرحلة هذه، درنا هذه الخطوة، هذه الخطوة هي اللي طبقناها. انا سييت نديرها لكم طريقه بسيطة، يعني كاينه طريقه واحدة اخرى باش اذا جاتك صعيبة يخرج لنا داك ال bombé من تحت، كاينه طريقه واحدة اخرى. في الفيديوهات الجايين نفهمكم ونفككم في هاد la coiffe. المهم واش نديرو دوكا؟ ندوروها كيما دورتها هي. هي دارت هاد الطريقه، يعني ما حكمتش décoration وشبحت la chignon تاعها ولا دورت غطت غير la touffe، دارتها très simple. يعني المهم نديروها كيما هي هكذا، puisque انا هذه شعرها طويل يعني نقدر complet la touffe نغطيها، يعني هكذا ندور. من بعد نوسي بالمشطه. نسي دوك نقول لكم ما حبيتش نستعمل بزاف كيفاش يقولوا المواد تاع الحفافه، المشاطي تاعها spécial اخرين، باش اذا وحده في الدار تقدر تخدم غير بيدها. المهم هاي اللي كيما قلت لكم من الودن للفوق كيما شرحت لكم من قبل. و la touffe لازم تكون محكومة مليح، هذيك هي الصح تاع la coiffe تاع الشينيون تاعنا. شوفوا كيفاش راني ندخل في المساك، يعني ندير هكذا ونخرج شغل نخيط، ندخل ونخرج منها، يعني هذه هي الصح كما يقولوا ال moule تاعنا. parce que لو كان ما تزيريهاش مليح تتحركي شوية تشطحي طيح هكذاك شغل ما درتي والو من الفوق للتحت. اذا ما فهمتوش هذه الخطوة كتبوا لي، يعني اي حاجة كو حابينها ما تعرفوهاش من الاخر اكتبوا لي لتحت في les commentaires نشرح لكم. دوك نروحوا نفصلوا la mèche تاعها باش نديروها كيما دارتها هي. نسبقوا في la mèche هي الاولى، نديرها كيما تحبي انت، اذا عندك شوشه عندك، اذا تحبي ديري كيما دارت هي ديري، اذا يعني انت واش تحبي. من بعد دوك نروحوا les côtés الجوانب نفصلوهم باش نديروا ال bombé تاعنا، يعني نتبعوا خطوة بخطوة. دوك باش نتحصلوا على هادي وعلى هادي وعلى هادي، هادي هي. شوفوا من بعد كي ندير وصلنا la mèche حكمتها لكم بالمساك، يعني باش تعرفوا مليح كما قلت لكم ما نستعملش ادوات تاع الحفافات، راني غير بالادوات اللي متوفرة في كل بيت. كيما ال bombé اللي دارتها، دارت ال bombé تاع simple سهلة شغل غير هكا، يعني كيما يقولوا بالحجم تاع شعرك. هذه سهله، هذه كامل ما تقدروا ديروها باش تخرج لك كيما هكذا. اذا ما شعرك فارغ ولا ديري crêpage، يعني ديري شوية crêpage. من بعد نحكموا هذاك تاع ال bombé اللي قعد لنا، يعني لازم نقوا la coiffe ال chignon تاعنا نقوه مليح. من بعد نغطوا به la touffe اللي قعدنا من الفوق، يعني وين تلقاي عندك فارغ غطي. هذه هي الحفافه les coiffes، يعني وين يكون عندك فارغ غطي، ماشي زعما رياضيات ولا زائد ناقص ولا، يعني فن، عبارة عن فن. يعني انت كيفاش تشوفيها، يعني انت ونظرتك الفنية كما يقولوا. المهم دوك نروحوا الجوانب. هي شوف دارت الاولانية دارتها مايلة والتحتانيه مجبوده bien كيما شفناها من قبل في الفيديو تاعها. شوفوا كيفاش ديروا، تهبطوا كيما هكذا. اذا حسيتوها ماشي مليحة عاودوا نحوا ام مشطو، ما ساعدتكمش ديروا la laque ومشطو ثاني، la laque يساعدكم باش تثبتوا باش نتحصلوا على هديه وعلى هادي. المهم بعد ما كملنا الفوقانيه كنا حكمناها، روحوا لتحتانيه هذيك نجبدوها. قادرين ما تجبدوش هذه تلقيها وديريها wavy، يعني قلت لك ماشي شرط تبقيها exacte، انا نوري لك كما يقولوا الخطوات، يعني كيفاش تجي، ما كنتي تفني كما تحبي، فهمتي؟ هذاك يعود الامر ليك. من بعد هذا مليح مخفوظ، علاش نحبوه في la fin يعطيك لمعة finition، on sait jamais كتلقط لك بيوضيه. مليح هذا يعطي لمعة، بصح ما تكثريش منه باش ما شعرك ما يتزيدش، فهمتوني؟ هذا ديريه في la fin. بعد ما نكونوا درنا la mèche تاعنا كيما هكذا، نعاودو نحلوها، ما نخلوهاش مدورة هكذاك، حليها وخدميها على حساب وجهك كيما قلت لكم دائما، jamais تخلوهم هكذا رسولات، يعني حلي كيما هكا وحليها، يعني وسعيها تعطيك volume وحجم. on sait jamais كانت la mèche تاعك مبلاطيه ولا شعرك فارغ ولا، ديري crêpage صغيور تما، يعني غير شوية هكذا، و bien sûr ديري la laque تحتها باش تشد لك، ولا حكمي pince هكذا مساك، حكمي كي ديري la laque غير بالعقل هكذا باش توقف لك. كما قلت لكم ان شاء الله تكونوا فهمتوني وفهمتوا الشرح مليح. كاش اسئلة كتبوهم لي هنا ولا بعثوا لي في ال privé، bien sûr نجاوبكم. المهم شفتوا هذوك les photos اللي ما نحطهم لكم في ستوريات تاع الانستغرام ونقول لكم خبوهم، يجي نهار وين تسحقوهم، هذوك مليح. علاش مليح تخبوهم هذوك؟ Tellement تشوفوهم تولوا تعرفوا، زعما غير تشوفوا شنو تقولوا ايه هذا ندار هكذا ندار هكذا، ايه هذه تجي هكذا، يولوا عندكم افكار، يعني تنموا المخيله البصرية تاعكم، يولي عندكم ابداع، فهمتوني؟ يعني هادو بزاف ملاح، يعني خبوهم. بالك تكوني انت ماشي في ال domaine تاع حفافه و tellement تشوفي هاد العفايس، قادرة تلقاي روحك بلي تولي تعرفي تمشطي. هذه دنيا، يعني كاين اللي ما يعرفوش كامل وانت كل واحد وشطارته، كل واحد وعقله، كل واحد وموهبته، هذه هي. المهم كاش اسئلة كما قلت لكم كتبوهم لي، وهاد الفيديو هادوما les stories هادوما كامل دوك نطمهم ونخليهم في اليوتيوب باش on sait jamais كاش تحبوا تعاودوا تولوا ليهم الشرح هذا ولا تلقاوه تما. وكاين بزاف شروحات bien sûr في la chaîne تاعي تاع اليوتيوب اللي هاي لك الفوق.